هاي تعرف بناتنا اليوم. قبل هسه الزلمة يدور حلوة ما يخالف، بيها مجال، بس شو اليوم بناتنا، حتى بناتنا يدورن حلو مو حلو، انهجم بيتشن. كانت شو تسوون بيه بويه؟ اذا حتى البت تدور احنا بالضيم بعد، وشايفين شبابنا كون الا قبل العرس تغسله بكاغة سنباده، حتى الليفه ما تفيد والله. اي والعباس اكو جماعة والله الليفه ما تفيده والصابونه وداعتك، الا انه بشو تودي الحمام السوق مرتين ثلاثة يلا تطلع بيه. زين هذا شلون ما يتزوج؟ فهذا مرض عند البنات، كون يعالجن بناتنا، خليه يتقن الله. اليوم زمان مو خوش زمان، والمادة مستحكمه والإنسانية غايبة. إذا حتى البت تدور، لا أبويا احنا نشيل من هاي الأرض، نشوف لنا غير أرض. فشاهدنا جويبر طب، وهاي الزلفة حلوة ومعدلة، قالت له وافق يا أبا. انتبهوا واخذوا درس عليكم الإمام الجواد. الأبو بداخله ما موافق، ما راضي، ما يريد يوافق، باني آمال على هاي البنت، المن يزوجها والمن يعطيها. قال لها بنيتي ليش وافقتي؟ قالت له شلون ما أوافق يا أبا والخاطب رسول الله.